بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين، كل من يرى هذا الفيديو نعرف نفسنا بحر الضلام، بحر الحنان. طبعا اليوم احنا افتكرنا برنامج جديد اليوم، الحلقه الاولى اليوم 30/12/2015 وباكر ان شاء الله، وعقب باكر على سنه 2016 على السنه الجديده. احنا راح نسوي هذا البرنامج فاهمين غلط. طبعا فاهمين غلط تحت الامطار في كل مكان، في البيت، في الشارع، في كل مكان. دخل المطر المطر يعني 2016 راح يصير عجائب. ودخل علينا احنا بالمكتب، احنا بس جبنا طاري المطر دخل علينا. زين احنا راح نعيش حالات في المجتمع حصريا فاهمينها غلط. انسان يريد مثل ما يقول يخوض بصف الاستكان، يجلب بقشايه. المبلل ما يخاف من المطر، بس احنا طبعا نخاف من المطر، وراح نعيد ونكرر فاهمين غلط، وراح تشوفون مفاجآت 2016. اليوم ببرنامجنا هذا راح نتحدث على موضوع صغير كلش بسيط، وراح يتصلون بنا طبعا. احنا طلعنا تليفوننا جوا الشاشه، لا مو جوا الشاشه. اكيد لا وين جوا؟ خليني اراويكم طبعا. عشان جواريبك هالشغله هسه جيت من الدوام. طبعا بس تشوفون اخواننا اوي هاي كابل شو نسوي؟ موتنا والله احنا هاي كلش يعني. اخوان موضوعنا اليوم يقول للذنوب تغسل المطر يغسل الذنوب، العفو المطر يغسل الذنوب. زين بحر الضلام احنا نقدر ناخذ اتصال يعني. طبعا تاخذ اتصال انت بس يعني خلي شوف بس على المدى ما اعرف اني هيقولنا اتصالات الاستوديو. اي نعم. الو تفضلوا. السلام عليكم. وعليكم السلام. طبعا انا جدا معجب ببرنامجكم، ممكن اشارك؟ شارك يتفضل. انت شرطك بسيطه طبعا ان شاء الله يسلمك. احنا بالنسبه مش عندك ذنب احنا ذنبي جدا بسيط، احسن من اصدقائي يعني لهذا. انا طبعا قبل فتره اختلست اموال كلش قليله، يعني $1 تريليون. $1 تريليون من شركه لو من الشعب؟ يعني من الشعب. احنا من الشعب عادي. من الشعب انا من حقي، من الشعب حقي هاي مال الوالد هي طبعا. فاريد اعرف بين هذا البرنامج بتقولون البرنامج يغسل المطر، المطر يغسل الذنوب. زين انا صاير لي يومين بالمطر وفوق السطح، عائلتي قاعد يقولوا لي انزل بابا ما قاعد انزل. وهسه اني اريد يغسل المطر. برايك من $1 تريليون صار اليوم؟ انا ححول سالفتك الى فضيله الشيخ المفتي اللي موجود هسه بالاستوديو، وراح يفتي لك بالموضوع. بس المهم انت مثل تريليون $1 من الشعب، وانت جو المطار هسه. شو نعم ومن البارحه بالليل انت بالمطار تغسل الذنوب حتى التريليون صرت حلال. الحمد لله يعني. حول نوزع عليك حلال الشيء حولك. احنا نتصل به هاتفيا طبعا تعرف. الو سماحة الشيخ تفضل. انت يعني على الهواء سمعت؟ ان شاء الله سمعت انا. سمعت مختلس الاموال فجوابك الى ان شاء الله. والله بالنسبه للاموال يعني اللي اخذها ما ذكر يعني بالدولار او شنو الفرق يا اخي؟ لا ما يفرق. اذا بالدولار ما راح يتحاسب عليه، بس اذا بالعراقي لا، اموال الشعب، لان هو مخصصين احنا اموال الشعب العراقي. والله تخو الشيخ. اريد اعرف مثلا هذا تقدر مثلا يعني تحولنا عليه. الو السلام عليكم. عليكم السلام. استاذ انا سمعت الاموال بالعراقي. اي نعم شيخ. ايش قد صاير لك استاذ بالمطر؟ صار لي من البارحه المغرب للصبح بالمطار اريد اغسل الذنوب. يعني انت تخوض قاعد بصف الاستكان. ليش؟ يعني انت مختلس اموال $1 تريليون وتريد يعني غسل هاي شيخنا. زين تقدر مثلا يعني هسه تجيب قاصر يعني وتخلي على شكلك على موت. ليش شيخنا؟ مو انت تبقى حسب برنامج هو قال يغسل الذنوب. بس ما تغسل برنامج. احنا اول شيء الرقم منين جبته؟ ليش تترحم له؟ يا ترحم يا على والديك مو بس هاي. انت هذا البرنامج يعني انت بايك دولارات، وهسه احنا بنص المطر وصار لنا شهر بنص المطر، والبرنامج 2016
بس توصل لهالمرحله. يعني ايش معنى بعد القبل اتصل باي كاسه لبلبه قلت له حلال؟ لك يعني وواحد شاف الثانيه قلت له حلال. يعني احنا برنامجنا مو من نظره اولى الى نظره ثانيه، يعني بها مجال، نظره ثالثه بها مجال. بس مو انت ماخذ تريليون دولار. احنا برنامجنا ياخذ له كاسه لبلبي وينسى ما يحط فلوسه، يصعد بالسياره يدفع كروه ما يدفع هو ينسى، بس مو برنامجنا تريليون دولار. هذا يراد لك انت الشرطي يشيلك وين يذبك؟ وين يبني؟ ها؟ وين يبني؟ مو يشيلك انت والتريليون مالتك. طبعا انتم راح تحولوني دور، راح تحولوني دور. تعرف شنو راح تحولوني دور؟ فوق راح تحولوني دور. والله انتم خبلتوني. هاي مو شيء، راح اشهد بالشيء. تصير عصابتيه، اصير عصابتيه من وراكم. اصير عصابتيه. اليوم لازم نحط مال كبوس مال يعني مال شو اسمه مال عيال البلاد 2016 باي التريليون الى اللقاء. ونشوفكم في حلقه ثانيه ان شاء الله. كل يوم تابعونا. انا بحر الحنان وبحر الضلام، وشكرا.